واحد يقول لك لا غادي نسلفوا لهم ملاعب، واحد يقول لك لا هذو بالذكاء الاصطناعي ما يبنوهمش، واحد يقول لك من، واحد يقول لك من، واحد يقول لك يكذبوا، واحد يقول لك من. اليوم هي لا قدامكم النتيجة. اليوم النتيجة هي لا قدامكم خويا، نتيجة يعني نضرب بكم 10-0، نتيجة ما كتبوها 10-0. الإعلام المغربي يفوز على الإعلام الجزائري. شوف كيفاش، روح شوف البلاطو التحاليل تاعهم اللي داروا، روح الإذاعة الرياضية، روح شوفها كي دايرة، روح روح شوف، روح روح روح. شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ بالك ما شفتوهاش، راكم لاهين، بالك ما شفتوهاش. البلاطو الإذاعة الرياضية المغربية، إذاعة رياضية مغربية، شفتوا البلاطو كي داير؟ غادي بالك تبان لي باللي راهم يخموا غادي يولوا ينافسوا beIN Sport. والله العظيم روح شوف، روح روح شوف، روح شوف، روح شوف تحاليل كي دايرة، كوستيمات القعدة كي دايرة، يعني في الرياضة، يتكلموا على المباراة تاع 90 دقيقة، يتكلم لك على المباراة تاع 90 دقيقة برك. هذا مكان فين دخلها الشعر، واحد يجيب لك شعر، واحد يجيب لك من، واحد يجيب له خبز، واحد يجيب له فقر، واحد يجيب له رياضة كرة قدم، ناقد رياضي يتكلم على في الشيتا المدرب ولا فلان ولا فلتان.